السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم دابل الفا فيديو جديد على لاشين كوميرسيال نوليدج. بون هاد لو فيديو هذا غادي يتمحور على لونتربريز اي سون انفيرونمون. الدرس اللي جا من بعد لونتربريز اي لو سوسيال كنظن ولا لي فيناليتي دو لونتربريز. المهم هما في نفس السلسلة في نفس الموديل. ان شاء الله غادي نتناولوا في هاد لو شابيتر هادي. بريميرمون كيف العاده لا ديفينيسيون اللي هي مهمه بزاف. لا ديفينيسيون ديال لونفيرونمون منين غادي نفهموها غادي تاهلنا باش نفهموا شنو هما لي تيب ديال لونفيرونمون، سي زاسبي، سي زاكتور. اوسي غادي نشوفوا لا ريلاسيون اونتر لونفيرونمون اي لونتربريز، العلاقه اللي كتوقع ما بين لونتربريز اي لونفيرونمون. تقدر تكون سلبيه، تقدر تكون ايجابيه. غادي نشوفوا من بعد كلشي. غادي نشوفوا لا كونكلوزيون في الاخر اللي غادي يوضح لنا كلشي، من حيث غادي نعاودوا لو شابيتر ديالنا من ازيرو حتى الاخر، باش كيف العاده داكشي يبقى مرسخ لنا في الدماغ. على بركه الله ان شاء الله نبداو باول حاجه واللي هي لا ديفينيسيون. كما كتعرفوا لا ديفينيسيون ديالنا اليوم على لونفيرونمون. لونفيرونمون الكثير كيعرفها هي البيئه، ولكن ماشي غير غادي تجي وتقول البيئه، يعني خصك فاش يعطاوك ان ديفينيسيون بور لونفيرونمون في ان كونترول ماشي تكتب لهم بيئه، غتكتب لهم بطبيعه الحال واحد لا ديفينيسيون كي كور اون فرونسي. غادي نحاولوا نوضحوها لكم من هنا. بطبيعه الحال كل واحد كيدير لا ديفينيسيون ديالو. Bon, premièrement, la définition de l'environnement, c'est rassemble tous les acteurs et forces externes à l'entreprise et susceptibles d'affecter la façon dont elle développe ses échanges avec ses marchés. Bon, كيحاولوا يقولوا لنا هنا بأن l'environnement rassemble tous les acteurs، يعني كتجمع les acteurs اللي غادي نقراهم من بعد les types d'environnement، وكتفورسيهم externe à l'entreprise، علما أن هاد لي زاكتور راه كاين اكسترن اي انترن متقاربين مع لونفيرونمون سبيسيفيك او جينيرال. ما نذكرش هاد لي زونفيرونمون تنوصل لهم. لا فاسون دون ال ديفلوب سي ايشونج افيك سي مارشي، اللي هاد لي زاكتور اللي كي يوظفوا لنا واحد ليشونج مع لو مارشي، وهاد ليشونج كيكون عنده علاقه كبيره مع دي زاسبي وهاد لي زاكتور اللي حنا غادي نجيو لهم من بعد عندنا كيعاود يقولوا لنا بطريقه مبسطه لونفيرونمون اي لونسومبل دي فاكتور اكستيريور ا لونتربريز، هو لونسومبل بعض لي فاكتور العوامل خارجيه على لونتربريز اي كيون اون انفلونس سور ال، واللي كتخلي واحد الاثار على لونتربريز. يعني هاد لونفيرونمون راها مجموعه من العوامل الخارجيه على لونتربريز، ولكن عندها واحد التاثير على داك لونتربريز. كنظن دابا واضحه. نشوفوا انواع ديال لونفيرونمون ou bien les types d'environnement. On a deux types. Pour le premier type, c'est le macro-environnement. Qui est متعلق بالآخر l'entreprise ou bien l'usine ou bien يعني ce qui est spécifique. نقراوه. Le micro-environnement est l'environnement spécifique de l'entreprise, constitué de ses clients, fournisseurs, intermédiaires et ses concurrents. هادو غادي نشرحوهم من بعد. يعني le micro-environnement اللي نفهمو منها en général, c'est un environnement qui est spécifique de l'entreprise. أو بالعربية هي البيئة الداخلية أو البيئة القريبة للانتربريز. Le deuxième type, c'est le macro-environnement. Et le macro-environnement, c'est un environnement général. يعني واحد l'environnement هي خارجية، هي général de l'entreprise qui intègre les aspects sociologiques, économiques, juridiques et techniques. غادي نفهموا هادو كاملين بعد ما غادي نجيو لي زاكتور d'environnement. Pour le micro-environnement عنده 5 acteurs. Le premier acteur c'est les fournisseurs، وكما كنعرفوا les fournisseurs هما المزودين، وهاد les fournisseurs كيوصلوا لنا واحد لي برودوي او بيان واحد لا ماتيير بروميير او بيان بزاف د الحوايج كيزودوا الشركه او كيزودوا لونتربريز، وبالتالي فهم كيتعتبرهم دي l'environnement qui est un micro environnement. Les intermédiaires كذلك الوسطاء، la clientèle يمكن لهم يكونوا فيديل، يمكن لهم كليونتيل جداد، يمكن لهم يكونوا la clientèle en général يعني les consommateurs. Les concurrences اللي هما
كوم اونتربريز ملي كتجي حداك واحد اونتربريز وكتبغي كدير نفس المشروع ديالك او نفس البرودوي ديالك، هذا هو لي كونكورونس، يعني اللي هما المنافسين. وعندنا لو بيبليك اللي هو بطبيعة الحال لو بيبليك اون جينيرال، يمكن لا تمثل في الدولة، يمكن لا تمثل في الحياة المدنية، الشعب، لي فامي ولا غير ذلك. كل هادشي كيتعتبر دي ميكرو انفيرونمون، هي البيئة كي سبيسيفيك دو لونتربريز. ابخي عندنا لو ماكرو انفيرونمون هو لو تيب الثاني اللي كيتعلق بلونفيرونمون ديموغرافي، وهي يمكن نقولوا طبيعة كثافة السكانية. عندنا لونفيرونمون ايكونوميك اقتصادية، البيئة الاقتصادية. لونفيرونمون ناتوريل، البيئة الطبيعية وكل ما هو ناتوريل. لونفيرونمون تكنولوجيك، كل ما كيتعلق بالاختراعات. وكذلك هناك لونفيرونمون سوسيو كولتوريل، وهي البيئة الاجتماعية وكذلك الثقافية. كنظن هنا لي زاكتور واضحين. وضحنا بطبيعة الحال لي ميكرو لو ماكرو انفيرونمون، وضحنا كذلك كل هما غاديين ايتاب باغ ايتاب. فهمنا لونفيرونمون، ابخي لي تيب دونفيرونمون اي سي اسبي اي سي اكتور. من بعد غادي نشوفوا لا غولاسيون اونتر هاد لونفيرونمون اللي قرينا وبطبيعة الحال لونتربريز. لونتربريز اجي سون انفيرونمون كي لانفلونس، قلنا عندها واحد التأثير، الكل عنده تأثير، لونفيرونمون عنده تأثير على l'entreprise والعكس صحيح. Et ce dernier agit à son tour et influence lui aussi la vie de l'entreprise. كما كتشوفوا بجوج عندهم تأثير، وداك التأثير يمكن يكون تأثير إيجابي أو تأثير سلبي. كما كتشوفوا عندنا في الخطط هنايا اللي حاولنا نبسطوها، عندنا لونتربريز او ميليون، القلب ديال هادشي كامل سي لونتربريز. ولونتربريز هي واحد لاجون ايكونوميك كما كنا ذكرنا. لونتربريز كيكونوا عندها دي فورنيسور اللي كيزودوها كلشي، مثلا دي فورنيسور يقدروا يزودوها بدي ماتير بروميير، دي برودوي، اي حاجه يمكن لها كيزود الفورنيسور. عندنا بوغ لي فورنيسور، وعندنا بالجانب الاخر عندنا لونفيرونمون، يعني انتربريز عندها واحد لونفيرونمون ديالها كما ذكرنا. هاد لونفيرونمون عاوتاني كتعطي واحد التاثير لونتربريز الا كانوا دي كونكورون، كانوا دي منافسين، وإلا عاوتاني كانوا دي بوفوار بيبليك، طلبات ديال البيبليك. ملي كيكونوا البوفوار ديال البيبليك كيأثر هادشي، كيخلي الفورنيسور يجيب داكشي على الطلبات ديال البيبليك. الا كانوا ثاني لي كونكورون مثلا لي نفترض طلعوا في لا كاليتي او خفضوا في الثمن، هادشي كيأثر على لونتربريز بشكل سلبي، هو ما كيدل على لونفيرونمون او في لو تيب اللي قرينا لو ميكرو انفيرونمون. تذكروا قرينا لو كونكورون في لو ميكرو انفيرونمون، وهنايا كنشوفوا تأثير سلبي. لنفرض ان لونتربريز عندها مثلا كدير الدخان او الغاز او ما الى ذلك، فهو تأثير سلبي من لونتربريز على لونفيرونمون. نفرض ان لي كونكورون طلعوا الثمن نقصوا في الثمن وطلعوا لا كاليتي، هذا تأثير سلبي من لونفيرونمون تجاه لونتربريز. تشوفوا العلاقه كيفاش ماشيه. لنفرض ان دابا نتكلموا على التأثير الايجابي، نفرض ان لونتربريز كتنتج بزاف وعندها فرص ديال الشغل بزاف. شنو هذا تأثير ايجابي تجاه لونفيرونمون، وكذلك من لونفيرونمون تجاه لونتربريز، كيدل على ان الكثافه موجود الناس اللي يخدموا، وداكشي خدام على حساب لي بوفوار بوبليك ولي فورنيسور اللي كيزودوا على حساب الطلبات والرغبات. كنظن حتى لهنا واضح كلشي. نعاودو شنو قلنا من ازيرو باش نفهمو. ذكرنا في الاول لونفيرونمون، التعريف ديال لونفيرونمون، قلنا لونفيرونمون هي لونسومبل دي فاكتور اكستيريور ا لونتربريز كي اون انفلونس سور ال. لونفيرونمون هي لونسومبل ديال بعض العوامل اللي عندها واحد التاثير على لونتربريز، يمكن يكون ايجابي يمكن يكون سلبي. ذكرنا لو ماكرو انفيرونمون اي لو ميكرو انفيرونمون. قلنا بور لو ميكرو انفيرونمون سي لونفيرونمون سبيسيفيك، هي البيئه القريبه لونتربريز، يعني دو لونتربريز واللي كتاسس هاد لو ميكرو من لي كليون، لي فورنيسور، لي انترميديير اي لي كونكورون. بور لو ماكرو انفيرونمون اللي هو المحيط الخارجي، ذكرنا بانه انفيرونمون جينيرال، وهاد لونفيرونمون جينيرال دونتربريز انتيغ قلنا دي زاسبي كما قلنا هما دوك لي زاكتور اللي ذكرنا، دي زاسبي سوسيولوجيك، دي ايكونوميك، جيريديك، تكنيك، ديموغرافيك، ناتوريل، سوسيو كولتوريل، كاين بزاف.
من بعد ذكرنا لا غولاسيون اونتر لونفيرونمون دو لونتربريز، وذكرنا على بجوج عندهم تاثير على بعضياتهم. داك التاثير يمكن له يكون ايجابي مثلا على حساب الانتاج ورا الشغل، يمكن له يكون سلبي الا كانوا لي كونكيرون ولا كانت دخان ولا غاز الى ما ذلك. درس بسيط ساهل، يمكن نتمنى نكون وصلته لكم بطريقه جميله. حاولت نبسط ما امكن باش ان شاء الله تفهموه. ان شاء الله يا ربي يسهل على الجميع. جو فو remercie pour votre attention. بون شونس. الى استفدتوا، الى عجبكم الدرس ما تنساوش تخليو لنا شي لايك، سبسكرايب علاش لا، بارطاج مع صحابكم، خلي كلشي يستافد. حاجه اخرى، الى شي حاجه نسيتها، الى غلطت، الى شي حاجه ماشي هذيك، قبلوا عليا. نتمنى نكون كنت خفيف ظريف. النجاح ان شاء الله للجميع. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.